Les DZ، التوابل اللي كنت نقول لكم عليهم تاع افغانستان تاع بن لادن. والله تعرف كي شابين هادو، شريتهم bleu et blanc، راهم عندي، مازال عندي تاع سباغيتي، عندي تاع الحوت، عندي فاهم. mais هادو تاع الروز، تعرف كي شابين تاع كي يجوا بالروز. شوف، ديروا 25000، شريتهم من bleu et blanc. شوف نحل لكم القابسه، شوف كي يجوا دايرين. منا راني نشم في الريحة، هادو التوابل منا راني نشم فيهم. هادو التوابل هادو كون نعاود نلقى في ال bleu et blanc نعاود نرجع ندي ليهم، ندي كيما هادي تاع افغانستان، هادو تاع كي يجوا بالروز بيض. هذا الروز تاع البارح بقى لي منه شويه، مع اليوم اختي راه خدامه وتوفيق راه يقرا، alors غادي ندير فطوري وحدي، الروز ابيض بهاد التوابل. اروح تخلص دوك تشوف كيفاش يجي داير. وباقي لي بروكولي تاني شريته من la Bastille البارح، بروكولي ونديرو سليطه، طماطم، سلطة خضراء، بصله، و bien sûr زيتون حاضر، OK، شوية تاع la vinaigrette، ورانا فطرنا ونحمد الله عز وجل. ها هو تيتي وراها فيها، راها مسكينه خازنه لداخل، راها تحضن في على البيض تاعها. OK، جبت لها كرموسه كريميسه، بالك ياكل الكرموس، مش عارف لا ياكلوا الكرموس. المهم نعطيهم باش شوية l'énergie، راك فاهم نفسك كيفاه. وراها غير في المنزل تاعها داخله في تخرج غير تاكل تعاود تولي، سبحان الله. en espérant يخرجوا لنا فتيتيات، ياك تيتي؟ تيتي تاع كي توحشوني، كي جيت من العاصمة قاعد انا نصفر لهم، نديرهم يعرفوا بلي الماكلة ويعرفوا la voix تاعي، قاعد نديرهم يعرفوا بلي سليطه خضراء ولا عفسه راها جاية. والله سبحان الله. شو تيتي كشبان، وفيفي راها خازنه، راها منا مش على هاد بالكم. صبرت شو زيد نزومي، c'est pas راها تبان، خازنه راها تحضن في ولادها. تيتي ضرب كرموس، yes، هي yes يطلع عليا الصغر، والله يطلع عليا. نعطيهم شوية تاع كرموس، شوية سلطة خضراء، يموت على سلطة خضراء، يعطيها قتله يا محاني. بدينا بالبروكولي، راك تشوف جايك الشجرة، سبحان الله، راك فاهم. هذا مليح لصحاب الريجيم، راه شوية غالي، mais il était tout le temps غالي. بروكولي كيلو je pense 40000، وشوف لا شي تهبيله 13000 بالكيلو. هذا مليح لصحاب الريجيم. دوك نديرو نزيدو دوك الروز، نديرو له شوية تاع les épices، الروز تاعنا، وشوف les épices الصاله ترى كيجيو شابين. وراني كثرت، تشوف ندير بيدي، c'est mieux، y a pas mieux كيما هكاك. شوف، voilà، très bien هكاك on mélange. الروز ابيض قلت لكم les DZ، وهذا غادي ناكله بارد، ما غادي نحمية ما والو. روز وحده ابيض بهادو les épices تاع افغانستان، تعرف كي يجو تحس روحك راك في افغانستان، راك فاهم، كلاشينكوف تخص، فاهم راك في الحرب، راك فاهم la guerre. بوركا بوكا ولا كيقولوا لها. شوف شوف، بسم الله. والله شوف انا حالفكم بالله، j'ai jamais goûté des épices بالروز كيما هادو تاع افغانستان. وعلى خاطرهم غدوه راني في مارافال، لا لقيت غدوه راني في مارافال في bleu et blanc spécialement غير على خاطر التوابل تاع افغانستان. والله c'est très bon با با با، وفيهم واحد الريحة ما شاء الله. وراه باقي لي les moules، كون بغيت ندير les moules ولا، mais non، je préfère ناكلهم كيما هكا ما شاء الله. voilà، فرشنا السلطة تاعنا، نديرو شوية تاع طوماطوس. malheureusement j'ai pas de la cerise، sinon ندير حبيبه تاع la cerise تجي شابه. نديرو شوية تاع بصله حمراء نقطعوها en morceaux، كي نديرها نشتتها، راك فاهم، ندير لها هكا شوية زوق. des fois تاكل حاجة ماشي مزوقه، راك فاهم، كيما اختي elle fait pas d'effort في الزواق، انا لا، au contraire، بصله نبغي كي ناكل حاجة نديرها مزوقه، يعني كي شغل تشتتها تجي مشتتة، راك فاهم، voilà. بصله حمراء تانيك مليحة. Voilà دروك نديرو شوية تاع طوماطوس، طوماطوس تاعنا des petits morceaux. ها هي الطوماطيس تاعنا، ما با نص حبه درت هكا. Voilà. دروك الروز اللي ميلونجيناه ب les épices تاع افغانستان. لا كان هذا ال plat ماشي صحي، ça veut dire انا مانيش ندور نيشانك والله. وغادي نخلو البروكولي، ما غادي ندير له لا. عندي une vinaigrette بال كيسموه ب la moutarde وكلش، بصح ما نديرهاش، je préfère نخليه كيما هكاك ناشف. غادي ندير شوية تاع خل تاع التفاح، un petit peu de زيت زيتون وشوية تاع زيتون، وهذا يقعد كيما هكا naturel. الروز زيت، انا نبغي شوية طرشي، قطعت هادي petits morceaux حار، نبغي شوية الحار في السلاطه، un petit peu طرشي والزيتون. شوف اختي تقول لي علاش تخليهم في الساشيات، ولا نقولها خليهم في الساشيات، هي تبغي تخلط لي كلش في رحبه، ديرهم في بوقه تخلطهم كاع، وانا j'aime pas، نبغي وحده violet par exemple، وحده violet، voilà حبه violet. OK هذا بداني مسكين امين خونا، هذا حار ومخلط مزعتر، مزعتر tout seul وحده sec. OK حمر هذا وردي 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 tout seul، كحل كحل. OK انا نبغي كيما هكاك، ما نبغيش ندير كلشي مخلطه، راك فاهم. كاين تانيك بصله، هاي تبغي دير بصله، ندير حبيبه تاع بصله تاني، هذا تانيك وحده. Voilà زوق هكاك باش ça donne envie، راك فاهم نفسك كيفاه. سلايطه كيما هادي صحية وترشق بها علامة، راك فاهم. وبلا خبزه، y a pas de خبزه، ما كاش الخبز، sans خبز، وحدها tout seul، وحده موزايا باردة تاع افري. اروح تخلص صاحبي، ديرو شوية تاع خل تاع التفاح وشوية زيت زيتون. هكاك ما صبرتش، شفت les anchois قاعد غير كل خاطر نقول لا ما ناكلش ما ناكلش ما ناكلش، غادي نقلع زوج حبات تاع les anchois، زعما الحوت هكاك ما يخطينيش، نديرهم شوية ينشفو هنا في السوبانه، وندير غير زوج حبيبات تاع les anchois، زعما جبتها غاية صح، سلطة صحية. ومن بعد ما c'est des anchois ماشي قضية زيت، ماشي قضية في l'affaire في الزيت، ماشي في الحوت. الحوت c'est صحي، انا toujours نديرهم في السوبانه، شغل نقلع لهم داك الزيت، راك فاهم. Voilà باش ما يجوش مزيتين، يشربوا شوية زيت، خليهم un petit peu باش ما يشربوا الزيت هكا، نقعد نحك لهم، راك فاهم. نبدل لهم بلاصة، روحوا هنا، ما تاكلناش ما تاكلناش عميرة، ما تاكلناش، لا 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 ما ناكلكمش، غير راني نشف فيكم الزيت، هذا مكان، ما تخافوش ما ناكلكمش les anchois، نموت عليكم les anchois، très bon. Malheureusement قلبت عليكم الارض في تاع كيسموهم تاع ساعة الشهادة لتحت تاع la pêcherie في العاصمة، وما لقيتش fait maison. ما نشفوها، هاي la touche finale، la finale la finale. هادو شابين هادو les anchois هادو، خلصتهم 26000 toujours في supérette de هاي la touche finale les DZ. هيا يا درا قولوا لي les DZ est-ce que هذا ال plat صحي ولا ماشي صحي في les commentaires، و c'est juste pour partager avec vous. واللي راه داير ريجيم كيما انا نقولها bon courage، continue شوية شوية، خطره تاكل خطره تعميها من si même في الليل la même chose. في الليل غادي ندير روز اللي راه باقي لي، اختها دبر راسها شوف شافا يدير هي وتوفيق ياكلوا اللي بغاو، mais انا je vais essayer de faire هذاك الروز اللي باقي لي avec شوية تاع les moules. Même راه باقيت لي تاني un petit peu de crevettes بيضا la blanche، نسي بالك ندير الروز ولا نديرو كاع نديرو في رحبه، نديرو ندخلهم معايا في نديرو شوية تاع كروفات ديك بيضا مع الروز مع شوية جلبانه، نسيو كل خطره على خطره نتحفوا الحياة، ونديرو avec une salade accompagnée d'une salade كيما هكاك صحية، c'est bien surtout في الليل. OK les DZ، تحياتي الخالصة اليكم، وفي فيديو واحد اخرى ان شاء الله. هيا السلام عليكم، تشاو تشاو تشاو.